هلو حبايب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية. اليوم راح اشوفكم شلون نفرز الرمان باسهل طريقة. هنا عندي رمان، طبعا غسلته وفلسته حتى ما اطول عليكم الفيديو. هسه راح اشوفكم شلون راح نفرزه بالخطوة اللي تجي. شوفوا حبايبي، هسه رجعت لكم بهاي الخطوة. هنا عندنا الرمان بعد ما فرطنا عبيناه بأكياس ونخليه مباشرة بالفريزة. اكو بعض الناس، يعني هي طرق متعددة، اكو قسم يخلوا له ليمون، قسم يخلوا له شكر، يعني حتى يحافظ. بس صدقوني هي هاي ابسط طريقة واسهل طريقة لحفظ الرمان. كل شي ما عليه، تبقوه فترة 3 اشهر، 4 اشهر، 5، كل شي ما عليه. يا اما تحفظوه بحافظات او باكياس خاصة بالتفريز، واهم شي الكيس تطلعون منه الهواء وتحفظوه بالفريزة. اتمنى تسووا لي لايك وتدعموني باشتراك، ونصيبكم العافية.